خبر عاجل، الكابتن عدنان درجال يفجرها ويعلن التحدي بين منتخبات مجموعة منتخبنا الوطني بعد نهاية مباراة منتخبنا الوطني العراقي أمام نظير العماني. الكابتن عدنان درجال طلع بتصريح وصرح، قال هدفنا التأهل الأول على المجموعة ليس الثاني، نتأهل الأول على المجموعة مال منتخبنا الوطني، هذا هدفنا هو التأهل. فوت بزودك ابو حويدر، انا اول جندي داعم الك، واحب اقول لك فوت بزودك وش تريد تسوي سوي. طبعا شباب كلام ابو حويدر صحيح، ماكو شيء مستحيل على العراقيين وما يصعب عليهم اي شيء، وان شاء الله نتأهل الاول على المجموعة. طبعا شباب كلكم تعرفون المنتخب الكوري بصدارة المجموعة 14 نقطة، وعنده لعبة ويانا وراح يلعب ويا الاردن، فاحتمال ان شاء الله بحيل الله ناخذ الصدارة ونخطف الصدارة ونتأهل الاول على المجموعة على قولة ابو حيدر. اما شباب موعد مباراة منتخبنا الوطني في تصفيات كاس العالم للمباراتين القادمة بسنة 2025 شهر الثالث يوم 20 بالشهر امام الكويت في البصرة، المباراة الثانية امام المنتخب الفلسطيني بسنة 2025 شهر الثالث يوم 25 بالشهر في المنتخب الفلسطيني بارضهم وبجمهورهم. اللي راح يسالني يقول لي والله منتخب فلسطيني ما يلعب بارضه وجمهوره، لا حبيبي، هم يختارون ملعب من اي دولة يلعب بارضه وجمهوره اعتباره بارضهم.